اليوم حبيت أسولف وياكم عن سبب فشل أغلب العلاقات، خلينا نقول الأسباب اللي ما لها علاقة بالمجتمع أو بالتكنولوجي أو التكنولوجيا، هو عدم وجود communication style أو أسلوب حوار صحي بين الكابل. أكو 3 أنواع من أسلوب التحاور. الأسلوب الأول هو الأجريسيف أو العدائي اللي كلنا نعرفه، مثلا إنسان عدائي يعيط مثلا أو يقول ألفاظ غير لائقة أو يضرب، هذا إنسان العدائي. طبعا هذا إنسان مستحيل جدا جدا صعب العيشة وياه، ولازم يتدرب شلون يتعامل بطريقة صحية. الستايل الثاني هو باسيف أو سلبي. هذا الإنسان يكون كل شيء ما يهمه، كل شيء يقول إيه، كل شيء يقول أوكي، بس يجي إنسان بعد فترة يصير ممل، لأنه القدام الإنسان من يفوت بعلاقة يريدها يكون متوازنة، يريد بس هو وحده ينطي أوردرات دائما والقدامه بس يقول أوكي حاضر حاضر. لازم أكو لغة حوار صحية، أخذ وعطاء. الأسلوب الثالث اللي هو غير صحي، 3 أنواع غير صحية، نوع واحد صحي اللي هو جدا صعب نميزه وجدا شائع عندنا بمجتمعاتنا العربية، اللي هو الباسيف اجريسيف، اللي هو العدائي السلبي. شنو هذا الأسلوب؟ شلون يصير؟ مثلا خلينا نقول استعمل نفسي مثال، زوجي ازعجني، قال فشي ازعجني، بس اني ما اجاوبه، ما اقول له هذا الموضوع ازعجني، لا، ما احكي وياه، يسالني سؤال ما جاوبه. مثلا يجوز اباوع عليه بطريقه عدوانيه، يجوز يسالني على فشي وما اسوي له اياه، هذا الاسلوب يسموه باسيف اجريسيف او العدوانيه السلبية. هذا هذا اسلوب يعني مو صحي، ترى احنا تعلمناه. اتصور اغلب النساء همينة بمجتمعاتنا، حتى قسم من الرجال يستعملون هذا الاسلوب، لانه مو عدوانية بطريقة واحد يقدر يقول ليش شي قلتي، ليش شي قلت، لا، عدوانية بس مثل ما يقولون بالعراقي من جوا لجوا. وهذا طبعا يسبب أزمة بالزواج أو بالعلاقة، لأنه يكون الجو مشحون وسلبي. القدامنا ما دا يعرف إيش دا يصير، إحنا دا نعاقبهم بس هم ما دا يعرفون، ما دا نوصل للحل إحنا والشخص المقابل. هم قالوا شي ضوجنا، إحنا ما دا نقول لهم ليش إحنا ضايجين، ومدى نتوصل الحل الموضوع، ولا إحنا مثل السلبيين اللي خلاص نقول ها هي شو نسوي وماكو بإيدنا شي ومستسلمين. فهاي طريقة جدا خطرة للعلاقات، ولازم لازم ننتبه على نفسنا من نسوي هذا الموضوع. الطريقة الصحية للعلاقات، الطريقة الصحية للتعامل بالعلاقات، لغة الحوار أو أسلوب الحوار الصحي هو الاسرتيفنس أو الحوار بطريقة بيها ثقة بالنفس. إنه نقول أني فلان موقف ضوجني، ورجاء تنتبهون على الأسلوب اللي دا أحكي بيه. أولا لازم نكون صوتنا هادئ، وإحنا نكون هادئين. من إحنا معصبين لازم ما نروح نواجه الشخص المقابل، لأنه ما راح ينتهي الموضوع على خير. لازم ننتظر لحد ما إحنا هادئين ونروح نحكي بالموضوع. أول شيء الهدوء مثل ما قلت. ثاني شيء ما نقول أنت هيك سويت، أنت إنسان ما عندك إحساس، أنت إنسان دائما هيك تسوي. هذا الأسلوب عدائي، وهذا الأسلوب راح يخلي المقابلنا ما يريد يتغير وما يريد يتفاهم ويانا. فلازم نحكي على موقف معين، مثلا فلان تصرف ما عجبني، فلان حكاية رجاء بعد لا تقولها. لازم نبدي رأينا بالموضوع، بس بدون ما نتهم الشخص المقابل، بدون ما نتهم شخصيته، نحكي على الموقف مو على الشخصية. طبعا راح أسوي فيديو كامل على شلون الفورميولا، اكو فورميولا معينة نستعملها لما نريد نتحاور بطريقة احنا واثقين بها من نفسنا. فأتمنى أن يكون هذا الفيديو عجبكم، وكتبوا أسئلتكم بالكومنتس مالتكم وسووا شير.